tryna put him in the worst mood. P1 cleaner than the church shoes. دونك mes chers économistes غادي نخدموا عاوتاني في نفس ليكزيرسيس غادي نخدموا لا ميثود فيفو ليفو غادي نبداو بلا ميثود اللي هي ميثود فيفو غادي نوريكم كيفاش غادي نخدم بها دونك pour la première opération قلنا بلي ستوك انيسيال فوالا غادي نمشيو لوبيراسيون ديال لو 6 جوان عندنا فيها 15 دو سورتي لو بري بيان سور اوتوماتيكمون ما عندنا حتى شي حاجه مخالفه يعني عندنا 120 يعني غادي نحسب 120 اوتوماتيكمون ça va nous donner غادي نعاود الحساب سي 15 fois 120 ça va nous donner 1800 automatiquement غتبقى ليا 15 fois 120 c'est à 1800 ما غنحتاجش ندير ليكواسيون اللي ما نحتاجهاش غنجي هنايا ردوا معايا البال دابا وردوا البال الكلام اللي غادي نقول دونك عندنا او نيفو ديال لي 10 جوان عندنا une entrée de 20 unités à 150 dirhams le total c'est 3000 dirhams غادي نجي لاش لي ستوك اش غادي ندير شحال عندي 20 unités plus 15 unités ça marche ça va nous donner 35 les prix ما غاديش نمونسيونيهم غادي نخليهم علاش حيت ملي غادي نجي ندير لا سورتي ديالتي غادي نحسب كل لو بالبري ديالو غنعاود ملي غنجي ندير لا سورتي كل لو ديالي غيبقى بالبري ديالو يعني غادي نحسب دي زونيتي ا 120 كيف ما هو مونسيوني هنا وغنحسب دي زونيتي ا 150 dirhams سي كلار دونك غادي نجمع التوتال هنايا سي توتال سي 1800 plus 3000 dirhams ça va nous donner 4800 هنا غادي نخليه خاوي حنا غنعرفوا من بعد علاش بيان سور راه قلت لكم علاش ولكن حنا غنشوفوا التفسير ديالها بدقيق دونك لو 12 juin اشنو عندي une sortie de 25 unités مزيان first in first out la première entrée première sortie يعني كنشوف اول حاجه عندي في ستوك هي اول حاجه خصها تخرج كيف ما قلنا في ليكزيرسيس كاكزومبل يعني بحال الكا ديال الحليب اللي عنده لا دات الاولى خصو يخرج قبل اللي عنده لا دات قريبه لهنايا صافي دونك غادي نمشيو نشوفوا اشنا هو اول حاجه كانت عندي او نيفو ديال ستوك اللي هي 15 يونيتي لا 15 يونيتي سبقات 20 يونيتي دونك اوتوماتيكمون عند 25 غادي نخرج اول حاجه منها غنخرج 15 يونيتي ردوا معايا البال غادي ندير الكالكول عادي 15 لو بري ديالها هو 120 سد القوس بلس علاش درت بلس ردوا معايا البال انا راه بغيت 25 ولحد الان انا خديت غير 15 يونيتي دونك خاصني شحال 25 موان 15 سافا نو دوني 10 يونيتي و اوتوماتيكمون هذيك 10 يونيتي باش حابه تحسب بيان سور ما غتحسبش ب 120 لان 120 ال 15 اللي كتساوي 120 توتالمون ايبويزي غندوز ال 20 يونيتي نهز منها 10 يونيتي و لو بري راه اوتوماتيكمون سي 150 درهم كنسد القوس و كنحسب التوتال ديالي نورمالمون هادي راه غتكون هنايا ماشي هنا غتكون في المونطون ça marche عطاتنا 3300 درهم ça marche je pense بلي راه واضحه وتبعتو معايا دونك غادي نجي سكون ابل لي ستوك راه باقا اوبيراسيون اخرى غادي نعاود نشرحها بالتدقيق دونك لي ستوك ال 15 الاولى ايبويزات و ال 20 اللي كانت عندي زدت منها شحال 10 دونك اوتوماتيكمون بقات 10 يونيتي لو بري ديالها 150 درهم سي 1500 درهم ça marche عندنا une entrée de 35 unités في le 17 juin à 110 dirhams donc غادي نشوف شحال ولا عندي في ستوك كانت عندي 10 7 35 ولا 45 او توتال البري كيف ما قلت ما كنحطش البري لانه كاين لي دولو كل اول بري ديالها وحده ب 150 و لوطر ا 110 درهم دونك ما غاديش نحط البري ديالها ça marche وكنجي هنايا كنجمع التوتال ديال لي بري ديال لي مونطون باردون كندير ايغال 1500 بلس 3850 ça va nous donner 5350 ونجي لوبيراسيون ديال لو 25 جوان ردوا معايا البال دابا باش ما تفلت لكم حتى شي حاجه في لوبيراسيون ديال لو 25 جوان عندنا 35 يونيتي كوم سورتي وانا عندي في ستوك 45 يونيتي اش غادي ندير غادي نمشي نحسب فيفو ولا فيرست ان فيرست اوت غنحل القوس اول ستوك كان عندي هو اللي فيه 10 ديال لي زيونيتي عاد من بعد دخلت 35 يونيتي يعني دونك بغيت نهز من 10 ديال لي زيونيتي هما الاولين 10 في شحال 150 درهم هذا هو البري ديالو ونسد القوس واش انا كملت لوبيراسيون لا لان انا بغيت 35 يونيتي وانا يلاه نزيد 10 غادي ندير بلس ونحل ثاني قوس ونشوف شحال باقي خاصني 25 يونيتي اللي غادي نهزها مناش من هاد 35 يونيتي البري ديالها 110 درهم ça marche نسد القوس دابا
عاوتاني راه خصها تكون هاد لوبيراسيون هنايا ماشي تما دونك كونترول اكس كنترول في فوالا اي فوالا هاني نساليت لوبيراسيون الثانيه غنجي ليفالياسيون ستوك كانت عندي 45 هزيت 35 اوتوماتيكمون بقات 10 دونك 10 الاولى اللي كانت 150 درهم توتالمون ايبويزي كندوز للثانيه اللي ب 110 درهم هزيت منها 25 unité automatiquement بقات منها 10 à 110 ça va nous donner 1000 pardon on a l'équation c'est 10 fois 110 ça va nous donner 1100 opération الأخرى il y a une entrée de 15 unités donc غادي ندير 15 plus 10 il va nous donner 25 unités et le montant total كيف ما قلت لكم كنجمعوا المونطون ديال ستوك اللي عندي plus 2700 ça va nous donner 3800 ça marche je pense بلي تبعتوا معايا au niveau ديال فيفو دونك ملي غادي نجيو اللي فوق غتكون العكس ديال هادشي ça veut dire quoi يعني غنهز من اخر ستوك تنيبويزي عاد نطلع ستوك اللي قبل منه دونك غتردوا معايا البال غادي نعاود نخدم بالميم اكزرسيس ولكن هذه المره بليفو ماشي ايكونوميست عاوتاني حنا غنكملوا دابا اخر ايطاب اللي هي ليفو دونك او نيفو ديال ليفو عندنا 15 120 1800 ما نهضروش فيها دونك بقات 15 à 120 dirhams donc c'est 3800 يعني هذه واضحه ما غاديش نعاود نشرحها درنا عليها بزاف المرات دونك 20 150 درهم 3000 دونك عندنا ولا نفس ستوك 35 بيسكو 15 كانت قديمه و 20 زدت عليها وهنايا غادي نديرو اش 1800 plus 3000 unités ça va nous donner 4800 غنجي دابا لوبيراسيون ردوا معايا البال عافاكم مزيان غادي نجي هنايا وغادي ندير ايكال مزيان دونك انا كيف ما قلت غادي نهز من اخر ستوك عاد نبقى طالع للفوق سوبر اشنو اخر ستوك عندي اخر ستوك هو 20 unité دونك غادي نحل القوس 20 unité لو بري ديالو هو 150 درهم ونسد القوس واش انا ساليت لوبيراسيون بيان سور نو علاش حيت انا بغيت 25 unité وانا يلاه خديت 20 وهاد ستوك الي ايبويزي دونك غندوز للستوك اللي قبل منه بلس غنفتح قوس ثاني وغنهز 5 unité اللي خاصني منين من 15 دونك 5 غتكون فوا 120 درهم ça va nous donner 3600 dirhams et je passe les stocks ça marche les stocks bien sûr شحال بقات عندي 10 هذا تيبويزا توتالمون يعني 20 unités تيبويزا توتالمون دونك غادي ندوز ل 15 unités à 120 dirhams donc ça va nous donner 1200 غادي نجي لوبيراسيون الاخرى ديال لو 17 جوان 35 unité كذا 110 3850 سي 45 unité لو بري يونيتير ماش نحطو لانه عندي جوج ديال لي لو واحد 120 واحد 110 وكيف ما قلت غادي نجمع لي مونطون 1200 بلس 3850 ça va nous donner 50 لا 5050 باردون وغنجي لوبيراسيون اخرى ردوا معايا البال باش اللي ما فهمش في الاولى عندنا 35 unité ça marche وغنجي ندير ايكال ونفتح القوس ديالي انا بغيت 35 unité اللي بغيت ناخذ ça marche مزيان غادي نجي نشوف اخر ستوك عندي الي 35 غادي نسجل 35 لو بري ديالو سي 110 ونسد القوس ديالي واش انا كملت اوتوماتيكمون وي علاش حيت انا محتاج 35 وهذيك 35 unité لقيتها بالزربه فين في لا ديرني ستوك اللي عندي دونك هو هذا البري ديالي 3850 اوتوماتيكمون كندوز 10 unités اللي بقات ليا اللي هي à 120 درهم automatiquement ça marche لأنها ما قستهاش ديال 1200 ça marche et par la suite la dernière opération ديال 26 juin donc عندنا هنايا 15 plus 10 donc هنايا غادي نديرو لي بري المونطون توتال اللي هو 1200 plus 2700 et voilà حتى لهنا غادي نكونوا بيان سور خدينا لي زوبيراسيون بربعه على هذاك ليكزرسيس طبقنا عليه les 4 méthodes cumul après chaque entrée cumul périodique FIFO et LIFO je pense فهمتوا شنو هما الحوايج اللي خصكم تشوفوا او نيفو ديكزرسيس شنو هما الحوايج اللي خصكم تردوا لهم البال مزيان جيسبر تكونوا خديتوا لي نوت اسونسيال فهمتوا ليكزرسيس وصلات الفكره بيان سور الا تبعتوا معايا حتى الاخر كنتمنى انكم تكونوا فهمتوا مزيان يا ربي ويكون كلشي مزيان اي بار لا سويت ان شاء الله تفاليديو حتى لهنا غنكون وصلنا لنهايه هذه الحلقه كنتمنى انكم تكونوا استفدتوا معنا والفيديو عجبكم الا بغيتوا فيديوهات اخرى ما تنساوش انكم كليكيو على صابوني كوم سا اون فوا يكون اون فيديو جديده غتطلع عندكم من هنا لتما كنقول لكم السلام عليكم
Every day somebody trying to test you. Every day somebody trying to end you. Pull up in the road to rescue. Pockets overweight, getting hefty. Coming for the king, that's a far cry. Come alive in the fall time. No competition, you don't really listen. In the blue moon slime, with a new edition.